شو بالله، خل اجرب هذا الكريستال المتفجر. ولك يا علي الفحل، حمسته حمس. العزيز مكمبر، خل اصعد لك من مدفع، تعال. عطواني، اقسم بالله لعبت في العراق كلها، العراق كلها لعبت فيها يا ابن العطواني، والله لا تحت شرفك وشرف كل واحد عراقي يا ابن الحرام. يعني تفضل يغلط علي وعلى العراق وراح يرجعون لي مرة ثانية. والله اقطف شواربكم كلكم. يا ولد، هاي صفحة الفيسبوك، لا تنسون تتابعونها، راح اسوي بها مسابقة Royal Pass وبث مباشر. هذا واحد منهم، ابلع هدي جحش، ابلع finish يا جحش يا ابن الجحش. هنا طبعا محاصريني بالعمارة. ابلع ولك، هذا نفسه، هذا طارق. تعال ولك، خل افنشك بوكسات. ابلع ولك، بقى صاحبه يمكن بالسموك. ابلع يا علي الفحل، والله اخذت الاول من عندهم. طبعا يا ولد، العراق وسوريا اخوان، بس اكو ناس ما تستحق نحترمها.